كتعاني من سعال الحاد او ضيق في التنفس، ايضا عندك نزلات برد. اليوم غادي نشارك معكم وصفه للكبار وايضا للصغار لعلاج نزلات البرد الحاده، الكحة المزمنة، السعال الحاد. وصفة أكثر من رائعة وطبيعية 100%، غادي تغنيكم على الأدوية وعن الطبيب. وصفة فعاله ومجربه ومضمونه. بغيتكم كاملين اللي اول مره كيشوف هذا الفيديو كنتمنى ديروا لايك الفيديو فضلا وليس امرا، فقط كتشجعوا هذا الفيديو باش كيوصل اكبر عدد من الناس والكل كيستافد من الوصفه. وايضا الا كنتي اول مره كتزوري هذه القناه كنبغي نقول لك مرحبا بك، كنتمنى تشتركي وتفعلي زر الجرس باش توصلي دائما بجديد الفيديوهات. بالنسبه للعناصر اللي عندي او المكونات اللي عندي في هذه الوصفه، عندي الثوم وايضا عندي اكليل الجبل. بالنسبه لاكليل الجبل غني عن التعريف والفوائد ديالو الجسم ديالنا والصحه ديالنا، كيحميك من العديد من الامراض وايضا كيقيك من النزلات البرد الحاده. وايضا بالنسبه للثوم فهو مضاد حيوي طبيعي، مضاد للالتهاب، كيساعدك بشكل كبير في علاج نزلات البرد الحاده والسعال الحاد. ايضا اذا كان عندك ضيق في التنفس، اول حاجه نبداو على بركه الله الوصفه ديالنا. كناخذوا هاد اكليل الجبل اولا الازير، كيف ما كتلاحظوا معايا يكون طبيعي كيف ما كتشاهدوا معايا. حاولوا تستعملوا اكليل الجبل اولا الازير اللي يكون مازال طري، ما يكونش مجفف. الى كان طري كيكون من الاحسن، ولا ما كانش عندكم يعني مازال يعني طري، حاولوا انكم تاخذوه مجفف. كتاخذي واحد العريش صغير وكنضيفوه في هاد الكاسرونه هذه كيف ما كتلاحظوا معايا. اول حاجه غادي نغسل هاد اكليل الجبل باش نتفادى بانه يكون فيه غبار. كنغسلو جيدا كيف ما كتلاحظوا معايا. مباشرة اخواتي غادي نزول هذاك الماء اللي غسلت فيه هذاك الاكليل الجبل اللي عندي كيف ما كتلاحظوا معايا، وكنضيفو في ديك الكاسرونه نفسها من بعد حتى هي ما كنغسلها. بغيتو تزولوا دوك العريشات ديال اكليل الجبل وتحيدوا داك العود اللي كيكون فيهم، ماشي مشكل. بغيتو انا استعملته بهذه الطريقه، يعني ضفتو كامل، قطعت داك العريش لثلاثه ديال القطع كيف ما كتلاحظوا معايا. وهنا غادي ناخذ فصين من الثوم. بالنسبه للثوم اخواتي رائع جدا لنزلات البرد الحاده، وبالنسبه لهذه الوصفه هذه تقدروا تعطيوها لوليداتكم الصغار ويقدروا انهم يتناولوها لكم، لان غادي نعطيكم واحد التقنيه اولا واحد الطريقه حتى للوليدات الصغار باش يعني، لان كنعرفوا بزاف الوليدات الصغار ما كيبغيوش يتناولوا لنا الادويه اولا اي وصفه طبيعيه اللي كتكون يعني المذاق ديالها مر او حار، ما كيبغيوش انهم يتناولوها. فالوصفه ديالنا طبيعيه والمذاق ديالها يقدروا عليه حتى الوليدات الصغار، وتقدروا تعطيوها لهم وحتى هما غادي تعجبهم وغادي يتناولوها، واخا يعني مع ذلك ان فيها الثوم. فهنا كناخذ هاد الثوم اللي عندي كيف ما كتلاحظوا معايا فصين من الثوم. من بعد ما غادي نقيهم غادي نقوم بالبشر ديالهم في مبشره اللي تكون رقيقه كيف ما كتلاحظوا معايا. غادي ناخذ مبشره اللي تكون رقيقه وغادي تحاولوا انكم تبشروها باش تستافدوا من الفوائد ديال داك الثوم، لان نستخلصوا باش نستخلصوا الفوائد ديالو كامله. غادي نحاول باش انني نبشرها كيف ما كتلاحظوا معايا. وكنتمنى اخواتي الا بغيتوا كتعرفوا شي حد من العائله ديالكم اولا اخواتكم اولا اصدقائكم كيعانيوا من نزلات البرد الحاده واخا كياخذوا الادويه ما كيتعالجوش، فما عليكم غير تصيفطوا لهم اولا تبارطاجيو معهم هذا الفيديو هذا، لان غادي ينفعهم بزاف. وايضا حتى بالنسبه للوليدات الصغار طبيعيه 100%. وكيف قلت لكم السر ديال هذه الوصفه ان الوليدات الصغار كيقدروا يتناولوا لكم هذه الوصفه هذه، واخا يعني فيها الثوم اللي كيف ما كتعرفوا الوليدات الصغار ما كيقدروش على الثوم، وايضا حتى بالنسبه للناس الكبار ما كيقدروش عليه. فهنا كنبشر هاد الفصين ديال الثوم اللي عندي كيف ما كتلاحظوا معايا. وبالنسبه للثوم اخواتي عنده فوائد لا تعد ولا تحصى للجسم ديالنا، كيحميك من العديد من الامراض. صافي هنا من بعد ما بشرتها كيف ما كتشاهدوا معايا غادي نشارك معكم ايضا الان مكون اخر رائع جدا لضيق التنفس، نزلات البرد الحاده، الزكام الحاد، ايضا بالنسبه للناس اللي عندهم سعال حاد ايضا اللي هو فليو. بالنسبه للفليو عفوا غني عن التعريف، فهي واحد النبته اللي كتكون حتى هي طبيعيه اولا مازال طريه في الارض، الا كانت مزروعه عندكم في البيت ديالكم
واللي ما عندوش راه كتباع عند اي عشاب، كتلقاوها كتباع عندهم. اي عشاب كتقولي له فليو كيعطيه لك. راه كاين اللي كيتباع عندهم مطحون وكاين اللي كيتباع عندهم ما مطحونش بهذا الشكل هذا. كتاخدي هاد فليو هذا كتستعملي منه معلقه صغيره، الا كان مطحون كتضيفيه معلقه صغيره مطحونه، الا ما كانش مطحون كتضيفيه يعني بهذا الشكل هذا. صافي هنا من بعد ما ضفت معلقه صغيره من فليو غادي نضيف ايضا ملعقه اخرى صغيره من الزعتر. بالنسبه للزعتر اكثر من رائع، حتى هو لنزلات البرد الحاده وكيحميكم من العديد من الامراض وكيزول لكم البرد من الجسم ديالكم. كتاخدي معلقه صغيره ايضا من الزعتر. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الزعتر وعندهم الزعتره ممكن ايضا انهم يستعملوها، اللي متوفر عندكم ممكن انكم تستعملوه. صافي هنا اخواتي كيف ما كتلاحظوا معايا من بعد ما ضفت ملعقه ايضا من الزعتر، الان غادي نضيف الحليب. بالنسبه للحليب هاد الوصفه هذه غادي نستعملوها يعني بالحليب. كتاخدي تقريبا واحد الكوب كبير من الحليب وكتضيفيه لهاد العناصر هذه. بالنسبه للفليو والزعتر حاولوا انهم يكونوا منقيين من قبل باش تفاداو باش انه يكون فيهم غبار اولا حجار اولا اوساخ فيهم. حاولوا انكم تغربلوهم مزيان مزيان عاد تستعملوهم. صافي هنا اخواتي من بعد ما ضفت هاد العناصر كامله غادي ندير هاد الكاسرونه فوق النار ونخليها تغلى تقريبا واحد المده حتى كيبدا يغلى معاك داك الحليب. واحد المده ديال 4 ديال الدقائق تيبدا يغلى معاك. كطفي عليها النار. من بعد ما غادي ندوز دابا نمر باش نغليها ونقص عليها النار ونرجع معكم ان شاء الله. صافي الان اخواتي من بعد ما غلات ليا تقريبا واحد المده ديال 4 ديال الدقائق كيفيض معكم داك الحليب مباشره كتاخدي واحد المصفاه وكتصفي هاد الكوب هذا اللي عندك كيف ما كتلاحظوا معايا. بالنسبه لهاد الحليب هذا كيكون فيه الفوائد ديال هاد العناصر كامله اللي ضفنا. فبالنسبه لوليداتكم الصغار الا بغيتوا انهم يتناولوا لكم هاد الكاس ديال الحليب ما عليكم غير تضيفوا اما السكر او العسل الحر. لكن من العسل الحر كيكون من الافضل حتى هو دواء. فكتضيفي ملعقه من العسل طبيعي او ملعقه من السكر الناس اللي ما عندهمش السكر او الناس اللي ما عندهمش عفوا العسل. كتخلطي جيدا. بالنسبه لهذا المشروب هذا كيتشرب 3 مرات في اليوم. كيتشرب في الصباح على الريق، وايضا كتاخديه وسط النهار وكتاخدي كأس اخر قبل النوم. فعندكم 3 مرات في اليوم. تداومي على هذه الوصفه لمده ديال 3 ايام كوني على يقين كتشفيك من عده امراض منها السعال الحاد الزكام الحاد نزلة البرد الحاده. وكتقوي لك المناعه ديالك لانها مضاد حيوي طبيعي. كنتمنى اخواتي الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك وتشاركوه مع الاهل والاحباب باش تعمل فائده للكل. واذا كنتوا اول مره كتزوروا هذه القناه كنبغي نقول لكم مرحبا بكم. فعلوا الجرس باش توصلوا دائما بجديد الفيديوهات. وبسلام عليكم حتى الفيديو المقبل ان شاء الله مع وصفه جديده.